خلال الحرب العالمية الثانية، تستخدم أسلحة طيران مختلفة على نطاق واسع في ساحات القتال الكبرى. في ذلك الوقت أصبح وجوداً لا يقهر تقريباً، لكن هناك سلاح ينبثق في هذا الوقت. هذه مدافع مضادة للطائرات، وهي تستخدم أساساً لصد أهداف العدو الجوية. تتميز بخصائص معدل إطلاق النار السريع ونطاق الهجوم الواسع والقوة العالية ومعدل الضرب العالي. إنه كابوس لأسلحة القتال الجوي. اليوم لنتحدث عن أنجح مدفع مضاد للطائرات ولا يقهر في الحرب العالمية الثانية. مدفع ألماني مضاد للطائرات 88 ملم مطور ذاتياً. تم تطوير البندقية من قبل شركة تصنيع المدفعية المشهورة عالمياً كروب. في تصميم المظهر يتكون من لوحة دعم القاعدة، اللودر، المشاهد، برميل البندقية والدرع الواقي، إلخ. يبلغ إجمالي طول المسدس 7.7 متراً، وارتفاعه 2.4 متراً، ويبلغ وزنه حوالي 4.9 كيلوغراما. يبلغ طول البرميل حوالي 4.7 متر ويتكون من جزئين، لذلك في حالة كسر الأنبوب يمكن استبداله على الفور. يعتقد مصمم كروب أن الهدف القتالي الرئيسي للمدفعية المضادة للطائرات هو القاذفات سريعة التطور، لذلك اخترت قطرا كبيرا يبلغ 88 ملم. استخدمت الذخيرة أيضا طلقات خارقة للدروع يصل وزنها إلى 22 رطلا. السرعة الأولية 820 مترا في الثانية. وصلت سرعة الهجوم أيضا من 15 إلى 20 طلقة في الدقيقة. يمكن أن يصل مدى الهجوم الجوي إلى 9900 متر. كما تبلغ مسافة الهجوم الأرضي حوالي 14813 مترا. نطاق الرماية 360 درجة بدون طرق مسدودة، كما أن دقة الضربة عالية جدا. لكن البندقية مشهورة ليس بقدراتها المضادة للطائرات ولكن بقدراتها المضادة للدبابات. تم استخدام المدفع المضاد للطائرات 88 ملم لأول مرة لمحاربة الدبابات في الحرب الأهلية الإسبانية. في ذلك الوقت يمكن أن تدمر دبابتين خفيفتين متجاورتين بقذيفة واحدة. لكن القائد في ذلك الوقت اعتقد أن الأمر كان مضيعا. بعد كل شيء، تكلفة قذائف المدفعية ليست رخيصة، لكن لا يمكن إنكار أن هذا السلاح له تأثير خاص عند استخدامه لمحاربة الدبابات. وما جعلها مشهورة حقا كان في الحرب العالمية الثانية. في أوائل الأربعينيات من القرن الماضي، واجهت فرقة الدبابات السابعة للجنرال الألماني الشهير روميل هجوما مضادا من الجيش البريطاني. في ذلك الوقت استخدم الجيش البريطاني الدبابات الثقيلة، كما أن المدافع المضادة للدبابات التابعة لأفرقة الدبابات لا تعمل ضد الدبابات الثقيلة. لحظة طارئة. استهدفت شركة المدفعية المضادة للطائرات المدفع المضاد للطائرات 88 ملم تجاه الدبابة البريطانية ودمرت 9 دبابات ثقيلة في لحظة، مما أجبر الجيش البريطاني على التراجع على الفور. منذ ذلك الحين تذكر روميل هذا المدفع، واستمر في استكشاف أفضل استخدام للمسدس المضاد للطائرات 88 ملم. أخيراً، فوق معركة السلام في يونيو 1941، يجد روميل أفضل طريقة لاستخدامه. بادئ ذي بدء، أخفى بذكاء المدفعية المضادة للطائرات، ثم دع قوات الدبابات تهاجم الجيش البريطاني. عندما شن الجيش البريطاني هجوما مضادا بالدبابات، كان الجيش الألماني يقاتل ويركض لإغرائهم على بعد 1000 متر من المدفعية المضادة للطائرات. ثم بدأت المدافع 88 ملم المضادة للطائرات في القصف العشوائي. غرقت قوات الدبابات البريطانية على الفور في نيران المدفعية. فقدت بريطانيا 123 دبابة في هذه المعركة، معظمها نتجت عن مدافع مضادة للطائرات من عيار 88 ملم. منذ ذلك الحين أصبح السلاح أحد أوراق روميل الرابحة، بسبب الأداء المذهل للمدفع المضاد للطائرات 88 ملم على مضاد للدبابات. لذلك بدأ الجيش الألماني في تطوير مدفع مضاد للدبابات جديد على أساسه. صممه راينستيل بشكل منفصل عن كروب. ومع ذلك، لأن الفرق بين المدافع المضادة للطائرات والمدافع المضادة للدبابات واضح للغاية، هكذا صممت الشركتان مدفعين مختلفين تماما. جعله راينلاند أشبه بالمدفع المضاد للطائرات وأطلق عليه اسم فلاك 41. لا يختلف كثيرا عن المدفع الأصلي المضاد للطائرات 88 ملم، ولكنه يضيف فقط قدرة معينة مضادة للدبابات.
وأبحاث كروب أقرب إلى المدافع المضادة للدبابات. تم تسميته أخيراً بباك 4000. كان هذا المدفع يصد الدبابات السوفيتية شرطة واحد 3 مرات واحدة. مسافة الضربة القاضية 5 أمتار. كما أصيب برج الدبابة. تطير الضربة إلى مسافة 15 متراً. استمر حتى نهاية الحرب العالمية الثانية. لم أسمع عن أي دبابة يمكن أن تتعرض لضربة منها ولا تزال سليمة. ببساطة لا يقهر. يعود نجاح المدفع الألماني المضاد للطائرات 88 ملم أيضاً إلى أدائه المضاد للطائرات كمدفع مضاد للطائرات. تم بناؤه في الأصل بآلية زنبركية لمواجهة المقاتلين الأسرع والأطول. يمكنه إخراج البرميل تلقائياً لإعادة تحميل قذائف جديدة. المدفعي فقط يضع القذائف على الحوامل. توفير وقت كبير. والسماح لها بالقدرة على الهجوم المستمر. لكنها لا تعمل بشكل جيد عند الإطلاق أفقياً. لذلك يجب إزالته عند قتال الدبابات. لكن لا يهم كثيراً مقارنة بنواقصه الحقيقية. العيب الرئيسي للمدفع المضاد للطائرات 88 ملم هو أن الهدف كبير جداً لأن البرميل طويل جداً. والدفاع عن نفسه ليس مثالياً جداً. بالإضافة إلى أن المدافع المضادة للطائرات غير مريحة بطبيعتها للحركة. بعد ذلك، قمت ببساطة بتثبيته مباشرة على خزان تيكر للتعويض عن أوجه القصور فيه. وقتال الدبابات بالدبابات له ما يبرره. لذلك لا حرج في ذلك. سأل ضابط ألماني تم أسره سؤالاً على البريطانيين خلال الحرب العالمية الثانية: لماذا لا تستخدم بنادق مضادة للدبابات عيار 3.7 ملم؟ وأجابه ضابط بريطاني أسير في ساحة معركة أخرى. قال: إنه غير عادل. لماذا تهاجم دبابة بمدفع يقذف الطائرات؟ أثبت هذا الحوار السحري العابر للحدود أيضاً بشكل مقنع مدى صحة الاستخدام الخاص للمدفع المضاد للطائرات 88 ملم في ذلك الوقت. وغواصات البحرية الألمانية لديها أيضاً بنادق من عيار 88 ملم. لكن الذخيرة مختلفة. المدى والقوة ليس متماثلين. هذه المرة اكتمل البحر والأرض والجو. لذلك يطلق على المدفع أيضاً اسم المدفع المضاد للكل. على أي حال، يمكنك ضرب أي شيء. وفقاً للإحصاءات طوال الحرب العالمية الثانية، أسقطت القوات الألمانية حوالي 6400 طائرة تابعة للتحالف الأمريكي البريطاني بمدافع 88 ملم مضادة للطائرات. دمرت بشكل مباشر ما يصل إلى 27,000. هذا الرقم مخيف. فكر في مدى صعوبة بناء الطائرات في ذلك الوقت. ما هو مفهوم 27,000؟ على الرغم من أن قذائف المدفعية باهظة الثمن، إلا أن تكلفة الطائرات أعلى. لذا فإن فوائد المدفع المضاد للطائرات عيار 88 ملم واضحة للغاية. وهذا يعزز إنتاجها بشكل غير مباشر. تم تصنيع حوالي 270 مدفع ثقيل مضاد للطائرات في ألمانيا خلال الحرب العالمية الثانية. المدفع 88 ملم شكلت 77.8%. هذا لا يشمل التعديلات المضادة للدبابات. يمكن القول أن جميع القوات الألمانية مجهزة أساساً بهذا السلاح. لكن معظمها في أيدي القوات الجوية. يذكر أن سلاح الجو لديه أكثر من 10 أضعاف مدفع الجيش. قسم واحد فقط من الجيش سيكون لديه سرية مدفعية مضادة للطائرات 88 ملم. حقاً فقير. لكن لا تنظر إلى ندرتها وتقلل من شأنها. يمكن لهذا الفريق محاربة عشرات الدبابات في وقت واحد. بعد نهاية الحرب العالمية الثانية، قال بعض الأمريكيين ذلك بالإضافة إلى القنبلة الذرية في ساحة المعركة: لا يمكن لأي سلاح أن يضاهي قوة وفائدة هذا المدفع. لذلك تم اختيار المدفع المضاد للطائرات 88 ملم كواحد من أفضل 10 أسلحة في الحرب العالمية الثانية. لكن لكي نكون منصفين، استخدم المدافع التي تهاجم الطائرات وبدلاً من ذلك تهاجم أشياء أخرى. وهذا يثبت أيضاً كيف كانت ألمانيا عاجزة في ذلك الوقت. بالنسبة للاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة في ذلك الوقت، استخدم أي سلاح في أي ساحة معركة فهم لا ينقصهم أي شيء. وبالنسبة لألمانيا، استخدم أي أسلحة يمكنك استخدامها. هذا أيضاً هو السبب الرئيسي لولادة هذه القطعة الأثرية عبر الحدود. ما رأيك بهذا؟ مرحباً بكم في ترك رسالة للمناقشة. أراك المرة القادمة.